انا مولوديه، راني الان في اتحاد العاصمه. قولوا واش تحبوا، قولوا هذا وسطيفي، قولوا مقولات المشهوره، وجا لابس بالطو او تحلب في العاصمه، قولوا واش يحبوا. انا حال عيني في الجزائر، انا قريت هنا ولعبت l'équipe nationale militaire هنا ولعبت l'équipe nationale civile هنا. Je connais un petit peu Alger، شوية نعرفها شويه. اما الامور باش ندخل في صراعات، لان الفرق هذو مولوديه مثلا، اتحاد العاصمه، مثل الميلان والانتر، جد عاديه. يعني هذه الندية لازم تكون في الكره، وهذا هو le charme des derbys، تكون صراعات على لاعب. ولكن المشكلة احنا ما كانش عندنا صراع مع المولوديه على لاعب. هذه اللي انا احترت، انا وقيلا صرحت في المطار من كلام لاعب، قال كان اول اتصال تاعي كان من مولوديه الجزائر. ماهيش معناتها بلي كان اتصال تاعو من مولوديه الجزائر وعرضوا عليه مبلغ معين وجينا احنا مدينا اكثر منهم ودينا اللاعب هذا. هنا ردة الفعل تكون قوية مقبولة. أو الفريق كان الإدارة كانت تنتظر في اللاعب في المطار وإحنا خرجنا لهم من باب آخر وخدينا اللاعب، هنا من حقه تكون عنده. أما أنا والله غير فوجئت. هذه رياضة وكرة، والميركاتو تفتح اليوم وما زال شهر، وكل واحد من حقه ينتدب اللاعبين اللي يليقوا بفريقه ويقويوا له فريقه. انا واش نقول له كمال قاسي، دوك انا راح ندير، انا نجي ندير الفتنة ما بين المولوديه و l'USMA. انا j'ai le respect mutuel des deux galeries، l'USMA يريسبكتيوني بزاف والمولوديه me respecte. ما عنديش مشكل انا ندير النميمة ونربح رضا تاع انصار العاصمه، اتحاد العاصمه، على حساب المولوديه. كيفاش؟ C'est normal، je suis là، je dois donner satisfaction aux supporters de l'USMA d'Alger. هذا منطق، مادام في l'USMA لازمني نربح، les supporters يفرحوا، لازم نجيب joueur مليح، les supporters يفرحوا. ماهيش معناتها نمس بشخصية ولا باسم مولوديه الجزائر. انا نحترم الانصار تاع مولوديه الجزائر. انا وليت كيما نقول لك حاجه، انا وليت اللي يقلق سرار، اللي ما يلقاش او تاع رشوة او corruption او مافيا او الدار او نعرفوها والتاريخ او انا هضره تاع الجزائر نعرفوا، والله ما نجاوبهم. انا جبت très souple، très souple، parce que على بالي بلي كمال كان تردد تاع الفعل تاعو شوية كاني انا درت مشكل كمال. انا كنت في مشكل، انا راني في مشكل في اتحاد العاصمه، ما راهمش فرحانين بالاقصاء تاعي من كاس العرب وكاس الكاف. غير نلتب عمري كيف نخرج راسي انا من الماء، نجي نلتب بك انت كيف ندير لك راسك في الماء. جيبوا joueur او سرار ويربح له. اي انا نربح الملاحة، كون نصيب les meilleurs joueurs، كون نجيبهم الشعب يفرح بيا، c'est normal. انت ما تشتيش ديرها، لا عدت انت ماكش حاب يفرحوا بك الشعب تاعك، حاجة اخرى. ومازال يزيدوا يجي يتيريو عليا ويتير، normal. ولا في دركا خلاص، انا suis protégé par la direction de l'USMA et je suis protégé par les supporters de l'USMA، c'est bon.